واحده زي كده، زي كده تتجوز سواق ميكروباص، ابقى اخر سواق ميكروباص؟ ما هو انت عارفه من يعني هو سواق ميكروباص شغلانه شريفه ما فيهاش حاجه خالص، وانت وافقتي على كده من الاول، ايه لا ما كانش المشكله؟ قايل ان هو سواق ميكروباص. انا عايز اسالك سؤال بس الاول قبل ما نكمل. انا عايزاكي تهدي يا حاجه. ايوه قبل بقى ما نكمل الليله اللي مش باين لها اول استغفر من يا اخر لهوي دي. يا جماعه، انتهي ها؟ حد. انا بقى عايز اعرف معلش هدي ماله الحاجه، بقى ربنا سواق الميكروباص يا روح خالتي؟ زي الفل يا مش حاجه. مش دافع لك فلوس؟ اهو ايه، ها؟ قعدها جنبك كده، مش ربنا بيجيب يخليك. لك المحزق والملزق اللي انت لابساه؟ مش بيوديكي يا اختي معلش. للكوافير ابو 50 جنيه؟ معلش يا حاجه اهدي، معلش معلش اهدي. طب احكمي انت بقى بالحق. هي عايزه احكمي صح بالحق. كده. انت مبسوط كده؟ ايوه عشان هي فعلا انا عايزه راضيه ذمتك يا استاذ. ايوه اتفضلي. احسن حرام ولا حلال؟ احسن. اللي هو ايه؟ الواد بيشقى ويتعب طول النهار وطول الليل، تاخد منه الفلوس اللي جايبها اديها تروح يا بيها للكوافير، اديها تروح يا تجيب اديها يا أما. تروح تجيب جنس 180 المحزق جنيه والملزق. ما يصحش جنس كده، عيب. 180 جنيه يا معلش اما، عيب. جنس 180 جنيه لا اديها يا بعزقت، اما. انت بعزقت، اتفضل حضرتك ارتاح، معلش. خلاص. انت ك- صحيح من جوه هج هج ومن بره مج مج. مج